شحال ديال الفلوس غناخد في الدعم الاجتماعي المباشر؟ هذا السؤال كيطرحوه عليا بزاف ديال الناس من المتابعين ديال الصفحة، وانا جبت لك الجواب الحصري. هنا شوف، مثلا كان عندك غير ولد واحد راه كتاخد 500 درهم، ولا مثلا الاعانة الجزافيه ديال الناس الكبار اللي ما عندهم حتى شي ولد قل من 21 سنة كياخذوا 500 درهم، ياك. هنا عندك جوج وليدات كتاخذ هادشي في 2024، جوج وليدات كتاخذ 500 درهم، عندك ثلاثة د الوليدات كتاخذ 600 درهم، عندك اربعة د الوليدات كتاخذ 636، عندك خمسة كتاخذ 672، عندك ستة كتاخذ 708 درهم. هادشي في 2024. 2025 كانوا عندك جوج راه كتاخذ غير 500، كانوا عندك ثلاثة كتاخذ 750، وكانوا عندك أربعة كتاخذ 786، كانوا عندك خمسة كتاخذ 822، كانوا عندك ستة كتاخذ 858. 2026 كانوا عندك جوج كتاخذ 900 درهم، كانوا عندك ثلاثة كتاخذ 900 درهم، كانوا عندك أربعة كتاخذ 936، كانوا عندك خمسة كتاخذ 972، كانوا عندك ستة وأكثر كتاخذ 1008 درهم. وبارطاجيو هذا الفيديو مع اي واحد بغى يعرف شحال غياخذ في الدعم الاجتماعي المباشر، اي واحد عنده وليدات وبغى يستافد من الدعم الاجتماعي.